شو؟ Guess who؟ شو؟ Guess what؟ What؟ رح اقدم على Celebrity Duet. عم تمزحي؟ دقولك؟ لا بس انا رح دق لهم انه يصح لهم، ما عليه يصير عم بغنوا احلى مني. بعدين انا بعمل performance، انا بغني وبرقص و cute و sexy ومهضومه. طب سمعيني شيء بشرفك. بتسمع صوتي؟ لا. بتسمع صوتي؟ ولا مرة، لا مش مغنية. ولا مرة سمع صوتي؟ اسمع. يلا. سونا يا سنسن قلت لك اهو، اعملي ميعادنا كمان كده ها. شوفي شوفي شوفي. قلت ونايا اشوفك جيت، جيت يا عينيا وتونيت، جيت ونايا جيت ويايا طيفك من عم يطلعوا فيه يا شو؟ ولي شو صار؟ واحد اتصل لي هونيك عم يطلع عمل لي هيك. ايه ايه لا ايه ايه يا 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 بس يا ولا كلمة ولا كلمة. Hi. Hi. فينا نتعرف؟ في مجال نتعرف؟ ارجع احكي عيدا. في مجال اتعرف؟ علي؟ عليك ايه، على القمر. اكيد. في؟ اسمي عباس. عاشت الاسامي يا استاذ عباس. ذابو ذويلي ذويلي وبعتولي ذابو. لك شو جامو؟ انت كل الجمال، انت ملكة الجمال. فيني بوسك؟ لا صار حكي صار بوس. خليني بوسك. بوسني French kiss يعني؟ لا لا خليني عادي. لك ايه؟ ايه عادي اكيد ولو على الخد. يلا لك كيف ما بدك ببوسك. ها؟ جامو جامو قد ايه بتاكلي بوسي. يا الله يا حياتي واهضمك هالقد عليك انعذبت فيني وزدت دغري بدك تبوسني انه بستا؟ حلو. لك اي معجب فيك؟ انا مشارط انا ورفيقي على $100 اذا بقدر بوسك، ولاني صراصير باكل، ما بدي بوس هيك وحده شكلها بيقرف. هات ال 100، هات $100. لا هات $100. تعطيه انت كمان يا ويح. ما شرطنا هلا وخلصنا، ضروري تبوسيه. باكل جردون بتصفع 200. كيف قدرت تبوسيه؟ لازمتين. بسألك بسألك اعطيها كلمتين بدايتك، كلمتين بدايتك يا رولا. بدي كلها وسايط. لك روحي. شو بك؟